دخلت اليوم السوق؟ جاكوار. واش من série؟ واش فيها فلاط؟ فيها froid في الليل وفيها شوية خبش لهنا في. الموتور مليح باين. moteur garantie. شحال سمعت فيها اليوم؟ عطاونا 400 والسيد منا سما 412. واش السومه تاعها مازالت بعيدة شوية صاحبي؟ مازال شوية، انا نشوفها على السوق. جاكوار تبقى جاكوار. جاكوار تبقى جاكوار. والله ما تركبها ب3 ونص، والله ما تركبها زعما كنا احنا كيما. يا خويا ربي يجيب لك السوق وخلينا الرقم تاعك، بالك يجيب لها ربي مكتوب. ما عنديش مشكل خويا، 07 71 15 58 81.